بسم الله والصلاة والسلام على حبيب الله. السلام عليكم ومرحبا بكم، إن شاء الله كاع راكم مهنيين ولاباس عليكم. كما راكم تشوفوا معايا حبيباتي درج الغسالة كيفاش يعني راه معفن وكيفاش ولا من بعد. تبعوا معايا الفيديو والحيلة اللي استعملتها باش رجعته على هذا الشكل ورجع لي يعني جديد كما كان النهار الأول. كنت حبيباتي في البداية نستعمل الأومو ولا يعني البرودوي تاع الغسيل هذاك اللي يجي حبيبات، يعني كنت نستعمل المنظف تاع الملابس هذاك تاع الحبيبات. ومن بعد مع مرور الايام يعني تراكم لي في الدرج، وهذه سنه ونص ولا سنتين ولا اكثر وهو الدرج تاعي على هذه الحاله. استعملت بيكربونات الصود والخل ما نفعت معايا، درت فورس اكسبريس ما نفع معايا، درت برودوي واحد اخر ما نفع معايا. وفي الاخر كيما راني يعني نظفت حاشاكم الحمام وشفتوا أنه فيه فعالية كبيرة باش ينحي لك هذاك السواد وتراكمات الكلسية وأي حاجة تكون قديمة. في الفيديو اللي فات في تنظيف العميق للحمام اللي درته، قلت والله العظيم غير يعني الفكرة هذه نطبقها على الدرج، لأني راني نعاني منه والحالة تاعو ماهيش عجبتني. رحت قلت نصور إلى أصدق الفيديو ويعني ونظف لي الدرج نشاركه مع أحباباتي. ما نظفه ليش وبقى الدرج تاعي كيما هكاك مكان له يعني ننزل الفيديو، لكن الحمد لله لقيت نتيجة مرضية وكذلك فرحتني بزاف بعد ما عاود يعني ولا الدرج تاعي كيما كان بكري. ونقيت كذلك المكان تاع الدرج تاعو يعني تاع الدرج وين ما يدخل الدرج تاع التانيك نقيته ورجعته يعني كيما كان. الأومو حبيباتي يعني السائل الغسيل حبيبات هو اللي يتسبب في هذاك التراكمات، ومع مرور الوقت يعني مهما تنظفي لكن يبقى هذاك لي ساق تاعهم يعني اون ديغي كولا، يولي يعني كيما الكولا البودر بزاف مشي مليح. وانا يعني جربته في الملابس من قبل، على ديك غيرت وديرت السائل ولا يعني شهب لنا الملابس وكذلك يغير لنا الالوان خاصه يعني الملونه والاسود، وتبقى الريحه تاعو بزاف في الملابس يعني قاطعه، وكذلك الملابس يعني تبقى كشغل حرشه. على ديك غيرنا ولينا نديرو السائل ودروك راه كتريتها يعني غير السائل. لكن الاسباب تاعو ولا يعني الاشياء اللي يتسبب فيها هي يخلي لك تراكمات ويخلي لك يعني يلصق هذاك الاومو في الماشينه ولا في العلبه تاع الماشينه كي الكولا، يعني يلصق ما يبغيش يطير ما تنظفي يعني ولا تغسلي لكن يبقى هكاك لاصق لك. جربوا حباباتي فتحوا الدرج وانتم تشوفوا يعني التراكمات اللي غادي تلقاوها في الدرج اللي هنايا، وكذلك كمان يعني في الدرج بنفسه في المكان تاع الدرج كيما راكم تشوفوا معايا لهنا. راني نقي حتى في داك المكان درت له البرودوي ونقيته، ومن بعد درت يعني غانساج، درت يعني الماشينات كيما راكم تشوفوا ترسبات. رحت درت انا دائما كما تعرفوني الحاجه كاع الخابيه نخرب فيها وننظفها لانه هذيك ما تبان ودائما نلهاو على هاد الصوالح. وتانيك يعني الحاجه كي ما تكونش على الواجهه ما تحطي لهاش البال باش تنظفيها. انا عطيتكم فكره هكذا يعني باش تنقوا الدرج تاع الماشينه، وفي نفس الوقت هكذاك تحافظوا على لا ميموار يعني الذاكره تاع الماشينه، وكذلك الماشينه تاعكم تتسرح الى راكم يعني درتوا البرودوي. كذلك غادي تتمشى لكم مليح وتتنقى لكم هي في نفس الوقت. ومن بعد يعني درت غانساج للماشينه، خليتها تدور في التشلال وخليتها يعني حتى اللي حبست هكذا يعني باش الا بقى لي شويه تاع برودوي لداخل ولا ترميه يعني في هذيك الغسله خاويه. يعني درت غانساج والماشينه فارغه هكذاك يعني باش ما يبقايش البرودوي كي ندير الغسيل تاعي ما يصرى له والو. المهم حبيباتي النتيجه اللي تحصلت عليها رائعه جدا، بزاف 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 تنقى، ما بقاتش فيه ولا حبه تاع اومو ورجع يشعل الشعيل كما راكم تشوفوا حبيباتي. التجربه درتها قدامكم وكذلك انا بينت لكم الدرج، حتى ولو لقيت يعني تعليقات وحتى ولو كنت يعني معفونه، لكن الله غالب هذاك الدرج غلبني وباش لقيت له الحل هذاك يعني حتى فت على واحد التجربه بريلاكس راني شاركته معكم في الفيديو اللي فات في تنظيف الحمام، وراني شفتو درتو معكم كذلك في المشتريات يدير 20 ميل. هو ضد الترسبات والجوانت يعني تاع الكالاج، حاشاكم المجيريات
كاع البلاصه اللي يكون فيها السيمه البيضاء وراح يعني كحالت لك ولا يعني اي مكان. بالنسبه يعني كي تفرغي الا كان الدرج تاعك بزاف فيه تراكمات، كي تفرغي البرودوي تاعك من الاحسن انك تغلفيه هاد الجهه يعني تاع الدرج الفارغه، غلفيها بالبلاستيك الغذائي تاع الاكل باش ما يخرجلكش هكذاك. يعني باش تحطي الدرج تاعك غلفيه مليح من هاد الجهه تاع الفارغ اللي يخرج منها السائل والماء، باش يعني برودوي كي ديريه يبقى يعوم في الدرج، يعني يبقى هكاك من الفوق. ولا يعني ميلي وكل مره روحي حركي البرودوي تاعك وهكذاك، يعني غير بشويه تخلوه يتنفخ 20 دقيقه حتى وين ما داب لكم هذاك الكلس وداب لكم هذاك الاومو اللي كان يعني لاصق. ومن بعد تحصلي على نتيجه رائعه بلا ما يعني تحكي حكه كبير، ولا مجرد يعني حكه خفيفه ويتنقى الدرج تاعك. كما راكم تشوفوا معايا حبيباتي النتيجة رائعة، ان شاء الله يا ربي تجربوها وكونوا يعني متأكدين انها غادي تفيدكم 100%. تهلاو في رواحكم، ودائما اللايك للفيديو، بارطاجيوها مع الاحباب والاصدقاء هكذا يعني باش يستفادوا ناس واحد اخرين معاكم. والى اللقاء في فكرة اخرى ان شاء الله، مع السلامة.